أصحاب الويل. ميمونة ربيع، ميمونة ربيع. ربيع بودن هو مواطن تونسي عادي يعيش في المانيا. juste المواطن هذا يحط في فيديوهات على مواقع التواصل الاجتماعي خاصة فيسبوك، وفي فترة قصيرة ولو عنده عدد كبير من les fans ومن الاحباء اللي اليوم عدد كبير منهم جاي لاستقباله في مطار تونس قرطاج، استقبال كانه نجم او فنان او سياسي كبير. هذا يدل على القدرة نتاع ال social media اللي اليوم ولات تخلق من ناس عاديين جدا، تجعل منهم نجوم وتجعل من ناس يستقبلوهم. وهذا ال phénomène هذه مش موجودة برك في تونس، موجودة حتى في العالم. جوهرة.